السنوات المتأخرة والحاضرة نرى أن أمريكا رأس الشر والتسلط والعدوان ونهب الثروات ودمار الشعوب والتحكم في المال العالمي والتحكم في قرارات الدول وفي مصير كثير منها وفرض مبادئهم بالقوة. حماة الرذيلة أكلة الربا الذين يدعون إلى المثلية والإباحية وإلى الحرية المطلقة، الذين أضربوا الحرائق في كل بلد، الذين نهبوا ثروات الشعوب، الذين استعمروها ودمروها وخربوها وأبادوها وقتلوها. فماذا حدث في بلدان المسلمين من الكوارث في جزيرة العرب، في العراق وفي الشام وفي أفغانستان وفي اليمن وفي القرن الأفريقي وفي سائر الدول، دول العرب والعجم، على أيدي هؤلاء وأذنابهم. ما الذي جرى في الأيام الماضية لإخواننا في فلسطين على أيدي إخوان القردة والخنازير من الدمار الشامل ومن خراب الديار وموت النساء والأطفال تحت قصف تلك الطائرات، تحت غطاء ودعم وتأييد أمريكي بالدرجة الأولى، تحت غطائهم ودعمهم وإعانتهم وتمويلهم وقراراتهم وحمايتهم. ثم الله عز وجل ناصر المظلومين وجابر قلوب المنكسرين ومعز المتقين وولي المؤمنين. كم نرى في هذا العصر، في هذا الزمن، من البلايا والرزايا والعقوبات الإلهية التي تنزل بهذه الدولة المجرمة الآثمة الظالمة دون عظة أو عبرة، وهم يقولون من أشد منا قوة. قالها أسلافهم وتوعد خلفهم ومرشحوهم اليوم لرئاسة بلدانهم. إن لم يعد أسرى اليهود إلى ذويهم سيحرق الشرق الأوسط وستعم الحرائق في الشرق الأوسط وستحرق غزة وفلسطين. هكذا يتوعدون، وكأن الأمر أمرهم والنهي نهيهم، وكأن هؤلاء ليس أحد فوقهم، لا يخافون ربهم سبحانه وتعالى. فأحرق الله بلادهم قبل أن يحرقوا بلاد المسلمين. الحرائق العظيمة التي كانت في هذا الأسبوع في ولاية كاليفورنيا في مدينة لوس أنجلوس على وجه التحديد أهلكت الحرث والنسل. إن سيد الدعوات وأعلى صوت في تلك البلاد: انفضوا بجنودكم، فروا بأرواحكم قبل أن تلتهمكم النيران. خسائر بمليارات الدولارات، كما يقال إلى اليوم أكثر من 100 مليار دولار هي خسائرهم. آلاف المنازل أحرقت، آلاف الكيلوهات من الأراضي صارت رمادا، نزوح، جلاء، فرار، هروب. عجزت فرق الدفاع المدني جوا وبحرا وأرضا عن الإطفاء، لأن الله عز وجل هو الذي قضى، الله هو الذي أمر، الله هو الذي حكم، لا رد لقضائه، لا معقب لحكمه، لا غالب لأمره سبحانه وبحمده. وفي وقت ليس وقتا معتادا عندهم أن تكون حرائق الغابات، لا تكون في وقت الجفاف وفي وقت الشتاء في غير أوانها في غير موسمها. إنه الله سبحانه وتعالى. فهل من متعظ؟ هل من معتبر؟ هل يتعظ أولئك ويعتبرون؟ ألم يقل الله عز وجل: ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة، أي نازلة وشدة وبلاء يقرع قلوبهم بالفزع والخوف والرعب. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.